دونك دابا ان شاء الله غادي ندوزو للجزء ديال الموجات والنووي. غادي نبداو تصحيح ديال الجزء الاول ديال الموجات. دونك هنايا هاد التمرين هذا بغينا نشوفو خاصية الضوء الاحمر منبعث من واحد الجهاز ديال الليزر هيليوم نيون. طول الموجة ديالو هي لامدا كتساوي 633 نانومتر. دونك عندي لامدا كتساوي 633 نانومتر. دونك الزاوية صغيرة، يعني الطونجون ديال تيتا دائما كيساوي تيتا، حيث تيتا ديما كتخرج بالراديان. دونك بغينا نشوفو الحدود ديال أحادي اللون منبعث، الضوء الأحادي اللون منبعث من جهاز اللازر. دونك لتحديد العرض ديال شق الحجاب نوجد تجربة إلى غير ذلك. الضوء الأحمر منبعث يضيء بواسطة الشق العرض ديالو فنشاهد على الشاشة توجد على مسافة د من الشق بقعة مضيئة وأخرى مظلمة بشكل مشابه عرض البقعة المركزي ال. دونك اختار الاقتراحات الصحيحة من بين الاقتراحات التالية. دونك أنا عندي 4 اقتراحات، الأول الثاني الثالث والرابع. دونك أنا كيفاش نعرف الجواب الصحيح؟ غنمشي بوحدة بوحدة. دونك أول سؤال قال أول اقتراح ألف قالوا لنا أن سرعة الانتشار الضوء في الزجاج أكبر من سرعة انتشاره في الهواء. خطأ. دائما السرعة ديال الهواء هي قريبة من سرعة الفراغ، وبالتالي هي أسرع مكان فين كتكون سرعة الضوء كبيرة، يعني في الزجاج غتكون أقل. دونك الأولى خطأ، مغاديش نحكمو عليها. دونك بالنسبة للثانية باء قالك الفرق الزاوي هو 2 تيتا كتساوي لامدا. لا، خطأ. القاعدة تقول شنو؟ أن سيدي تيتا، دونك هذا خطأ. القاعدة كتقول لي أن تيتا كتساوي لامدا. لا، مزيان. دونك صحيح. واخا هما مطلبوش مني نصحح، أنا غير تعرفوا المعلومات. دونك هذه هي القاعدة اللي خصني نكون. بالنسبة جيم قالك اسيدي التردد ديال الضوء المنبعث من جهاز الليزر هو نو كتساوي 4.739 في 10 أس 14 هرتز. دونك هاد القضية هادي باش نتأكدو منها نحسبوها عادي جدا، نمشي نجرب القاعدة ديالي. دونك دابا انايا غادي نشد هاد التردد ونضربو في طول الموجة ونشوف واش تخرج ليا سرعة الضوء. الا خرجت ليا راه جواب صحيح، ما خرجت ليا راه جواب خطأ. دونك لدينا عندك اسيدي بالنسبة للقاعدة راه الا بغيتي السرعة اش كتساوي؟ دونك السرعة كتساوي دي لامدا فاش في نو. دونك نو بحال هكدا. دونك لامدا عندي هي 633 في 10 أس ناقص 9 لأنها بالنانومتر، ونضربها في هاد التردد اللي عطاوه ليا اللي هو 4.739 في 10 أس 14، ونحسبو بالكالكول ونشوف شحال غادي تعطيني. دونك نجيبو الكالكول ديالنا ونحسبو نشوفو شحال غادي تعطيني. دونك عندي قلت 633 في 10 أس ناقص 9 مضروبة في 4.739 في 10 أس 14. دونك كيف كتلاحظوا النتيجة اللي خرجت ليا فهي 9.993 في 10 أس 8. هاد النتيجة راه قريبة من السرعة ديال الضوء، وبالتالي هاد التردد هذا راه صحيح جدا. خرج لي السرعة كتساوي 2
790 في 10 أس 8، يعني تقريبا 3 في 10 أس 8 اللي يصير الضوء، وبالتالي التردد راه صحيح، وهذا هو الجواب الصحيح. دونك جيم هو الجواب الصحيح. مزيان. دونك نشوفو دال. دال كيكون الفرق الزاوي أكبر إذا تم تعويض الضوء الأحمر بالضوء البنفسجي. هذه جملة خطأ. علاش؟ لأن الضوء البنفسجي عنده طول ديال اللندا ديالو كيكون صغير، دونك بالمقارنة مع هاد الطول اللي عاطيني هما، وبالتالي دابا هنا ميمكنش. القاعدة اش كتقولك؟ القاعدة دائما عندك إلا بغيتي فرق الزاوية تيتا هي لندا في أ، وبالتالي دابا هنا لندا إلا كانت كبيرة غتكبر تيتا، ولا كانت لندا صغيرة راه غادي تصغر تيتا. دونك لدينا فرق الزاوية ديال لندا على أ. قلنا إلا كانت هاد لندا كبيرة راه حتى تيتا غادي تكبر، إلا صغارت لندا دونك لندا إلا كانت صغيرة راه حتى تيتا غادي تصغر. دونك هما قالك حنا يكون فرق الزاوية أكبر، يعني هاد النتيجة غتكون أكبر إذا تم تعويض الضوء الأحمر بالضوء البنفسجي. حنا الضوء الأحمر عنديه هو 633، دونك 633 عطاتني واحد القيمة مثلا. ولا عوضتي البنفسجي معروف، البنفسجي هاي اللندا ديال البنفسجي تكون محصورة ما بين تقريبا واحد 450، دونك ما بين 450 حتى 400 نانومتر. دونك أصغر من البنفسجي، الطول ديالو أصغر من الأحمر، دونك إلا كانت صغيرة العكس تيتا غادي تصغر ماشي غادي تكبر. دونك هذه جملة خطأ. دونك دال خطأ. وأنا دابا جبت الجملة الصحيحة اللي هي الحرف جيم. مزيان. دونك دابا غادي ندوزو للسؤال الثاني. دونك هذا السؤال الأول. دابا غنمشيو نشوفو السؤال الثاني. السؤال الثاني العلاقة. قالك في حالة زاوية صغيرة، دونك شناهي العلاقة الشهيرة ما بين العلاقة سميتو المقادير كاملة ديال الموجات اللي هي أ و لندا و دي. دونك عندي العلاقة بسيطة جدا ديما كنخدمو بها. أنا ملي كتكون تيتا صغيرة لدينا تيتا صغيرة، دونك شنو غادي نستعملو؟ كنمشيو أن طونجون تيتا ديما كيساوي تيتا، وبالتالي عندي تيتا كتساوي لندا على أ، و اش كتساوي تاني؟ كتساوي ال على جوج دي. منين جبنا ال على جوج دي راه هي طونجون ديال تيتا كيساوي ال على جوج دي. معلينا. دونك من هادي غادي نجبدو سيدي هما باغيين التعبير ديال العرض أ، دونك ها هو أ. اش كيساوي؟ دونك جوج لندا دي على ال. دونك هو الجواب رقم جوج. دونك هذا هي العلاقة اللي غادي نخدمو بها. إذا الجواب الأول خطأ، الثالث خطأ، والرابع خطأ. الجواب الثاني هو الجواب الصحيح. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو السؤال الثالث. السؤال تاعك بالنسبة لواحد لدينا عطاوني دي كتساوي 1.5 متر، وعطاوني ال كتساوي 3.4 متر. حسب اذا الى جاوبتي على الجواب صحيح هذا بيان غتقدر تحسب. الا جاوبتي خطا في السؤال الثاني راه ما غاتجيبش الجواب ديالك صحيح. دونك نحسبو. اذا غنديرو تطبيق عددي. لدينا ا كتساوي جوج نضربها فاش 633 في 10 أس ناقص 9، ونضربها في دي 1.5 ونقسم كلشي على 3.4. نجيبو الكالكول ونحسبو النتيجة ديالنا. دونك عندي قلنا كسر جوج 633 في 10
أس ناقص 9، هادشي مضروب في 1.5 مقسوم على 3.4. دونك النتيجة خرجت ليا، تشوفوها مزيان، 1.35 في 10 أس ناقص 6. دونك قلت خرجت لي النتيجة 5.58 في 10 أس ناقص 7، اللي هي 55.8 في 10 أس ناقص 6. و10 أس ناقص 6 راح كنعرفوه هي الميكرو متر. دونك الجواب هو الجواب رقم 3. ولا غادي ناخد. دونك قلنا هنايا 55.8 ميكرو متر. دونك هذه هي أ اللي غادي نخدم عليها الجواب الثالث. دونك دابا غادي نمشيو نشوفو السؤال الأخير، السؤال رقم 4. دونك دابا عطاوني د جديدة 3 وقالك احسب لي فرق الزاوية تيتا وعرض البقعة المركزية. دونك نحسب تيتا. دونك قلنا تيتا هي لاندا على أ. دونك لاندا هي 633 في 10 أس ناقص 9 على 55.8 في 10 أس ناقص 6. دونك غادي نحسبوها. سود 55.8 في 10 ناقص 6. دونك خرجت ليا 1.13 في 10 أس ناقص 2. دونك هنا هو عندي بزاف اللي فيهم هاد القضية، عندي 2 أجوبة، 1.13 في 10 أس ناقص 2 و 1.13 في 10 أس ناقص 2. إذا دابا غنحط أنا هاد النتيجة ونمشي نحسب الجديدة ونشوف فين هي اللي غتعطيني الجواب الصحيح. المهم نحطو بعد هاد النتيجة هادي. هاي 1.13 في 10 أس ناقص 2 الراد. نحطوها ونتسنى باش نحسب ال. دونك نتا إلا بغيتي تحسب ال، يلا شفنا قلنا أن العلاقة ديالي اش كتساوي. قلنا أن أ كتساوي 2 لامدا دي على ال، ومنه دابا هما سموها ال بريم. اش كتساوي؟ نهز ال هنا قسمة تولي ضرب، الضرب تولي قسمة. دونك عندي 2 لامدا دي على أ. ندير التطبيق العددي، 2 في 633 في 10 أس ناقص 9 ونضربها في الدي جديدة اللي عطاوني اللي هي 3، ونقسم هادشي على أ اللي عندي ديال 55.8 في 10 أس ناقص 6. دونك نحسبو هادشي 2 633 في 10 أس ناقص 9، هادشي مضروب ب3 مقسوم على 55.8 في 10 أس ناقص 6.
دونك خرجت ليا 6.8 في 10 أس ناقص جوج. وحنا كنعرفو شنو هو 10 أس ناقص جوج، راه هو السنتيمتر، ياك ولا لا؟ دونك 6.8 سنتيمتر. دونك هاد جوج نتائج اللي خرجوا ليا هما متوافقين مع الجواب الاول اللي عندي. الجواب الاول هو اللي فيه تيتا كتساوي 1.13 في 10 أس ناقص جوج راد، و ال هي 6.8 اللي عندي. دونك انا جاوبت على الجواب اللي عندي، بينما الاخر خطا. دوز دابا الجزء الثاني. الجزء الثاني ديال النووي. دونك قلنا دابا نشوفو النووي شنو غادي نشوفو فيه. الجزء الاول ديالو هو السؤال الاول، قالك عطيني نويدة اكس، شكون هي؟ واش اليورانيوم، بلومب، ولا النظائر ديال البلومب؟ باش تعرف انت دابا النووي اكس اللي شتي في هذاك الجدول اللي عطاونا. دونك عندي ندير بحال هكدا، دونك عندي 82 وعندي 124. دونك دابا انا باش نعرف هاد اكس الصحيحه اش خاصني ندير؟ خاصني نعرف. دونك قلت باش غادي نعرفو نطبقو القاعده. انت باش تعرف واحد النويه راه ساهل. دابا هو الزاد ديالها 82 معروف مزيان، يعني هذيك الحاله الاولى ديال اليورانيوم ما نخدموش عليها حتى 92. دونك بقى لي الاشكال ما بين هذوك لي بلوم كلهم عندهم 82. شكون اللي غيحكم عليا؟ غيحكم عليا ا. دونك دابا حتى القاعده كتقول لك ا اش كتساوي؟ هي ان زائد زد. دونك ان هنا شحال عندك؟ هاي ان عطاك 124، كتشد 124 وتزيد على 82 وتحسبها وتشوف شحال تعطيك. عطاتني 206. دونك الجواب الصحيح هو البلون 206. دونك هذا عطاتني 206، ها هي 206 هو الجواب الصحيح. دونك 206 هو أ، وبالتالي بي عندو 82 206 هذا هو الجواب الصحيح. السؤال الثاني بغاو نعرفو شمن النشاط او شنو التفتت اللي وقع في الحالة الأولى. دونك النشاط اللي في الحالة الأولى فهو نشاط بيتا موان. علاش بيتا موان؟ لأن دابا حنا هادي معدينها، نشوف عطاوك جوج من هنايا، ندير بحال هكدا الشكل. دونك هادي واحد وهادي جوج وهادي ثلاثة. دونك من واحد لجوج بيتا موان. علاش بيتا موان؟ انا شنو القاعده ديالي؟ القاعده ديال بيتا موان انا كيتزادني في زد، كيكون عندي اكس وكيتحول الى ايكغيك زائد شنو؟ بيتا موان تعطيني الكترون ناقص واحد. دونك هنا زد زائد واحد، هنا كيكون عنده زد ا وهنا ا. هذه القاعده. دونك هنا كان اكس واحد العنصر تحول الى ايكغيك اللي عنده زد زائد واحد، من 82 تولات 83. شتي؟ دونك هنايا هاد التفتت هذا اللي طرا في المرحله الاولى فهو تفتت بيتا موان. دونك الجواب تفتت بيتا موان. دونك دابا غندوزو السؤال رقم 3، النواة الأكثر استقرارا.
دونك الا بغيت تحسب النواة الاكثر استقرارا، فيك انك تحسب شنو خصنا نحسبو طاقة الربط اللي عندي نقسمها على باش نقارن طاقة الربط بالنسبة لنوية، باش نقدروا نقارنو الكبير فيهم راه هو الاكثر استقرارا. دونك غنحسبو ليهم بجوج. دونك بالنسبة للأول طاقة الربط على يعني نحسبوها البولونيوم. طاقة الربط ديال البولونيوم عطاوني هي 1541.3 على ديالو هي 210، تخرج لي النتيجة. ونفس الشيء بالنسبة بي بوزيموت حتى هو ال ديالو على كتساوي 1597.482 مقسومة على 210. دونك نحسبو هادشي في الكالكول، شوفو شكون هي النتيجة اللي غتعطينا. دونك عندي 1541.3 مقسومة على 210 خرجت لي 7.3395. زين نشوفو هادي ماف باغ نيكليون، متنساوش الوحدات دائما. نحسبو الثاني نشوفو شحال تعطينا. الثاني عطاتني 1597.45 مقسومة على 210 تعطني 7.606. دونك هنايا بوزيموت هو الأكبر أو الأكثر استقرارا. إذن بي إي هو الأكثر استقرارا. علاش؟ لأن عندو طاقة الربط بالنسبة للنووي أكبر من الآخر، 7.6 أكبر من 7.3. دونك دابا غندوزو السؤال ديال الطاقة. السؤال الثالث طاقة. دونك هنا الطاقة عطاوني طاقات الربط. العلاقة كتقول لي إلا بغيتي تحسب دلتا راه هي طاقة الربط ديال المتفاعلات ناقص طاقة الربط ديال النواتج. دونك هنايا بغاوني نحسب، شوفوا معايا في الشكل اللي كنا درنا الثاني، هما باغيين نحسبوا طاقة الربط ديال رقم جوج. رقم جوج هو من بي إي غيتحول بولونيوم بي أو شتي. دونك هنا باش يتحول من هذا لهذا حنا غادي نحسبوا طاقة الربط ديال هذا نقسمو على طاقة الربط ديال بي أو، هادشي اللي غادي نديرو. دونك عندي دلتا كتساوي ليا ال ديال بي بي ناقص ال ديال بي أو. دونك هادي 1597.448 ناقص 1541.3. دونك هادي من غادي نحسبها هنا في الكالكول. دونك غادي تعطيني واحد 56.15 1588 اللي تقريبا كتساوي 56.18 ماف اللي عطينا اللي هي الجواب الاخير. دونك انا جبت دلتا ديالي.
بقات ليا السؤال الاخير. دونك دابا غادي ندوزو للسؤال الرابع ديال اللحظة. اللحظة اللي باغين انهم يجبدو فيها 75%. دونك بالنسبة ل 75%، الى شفتو معايا دابا هاد الشكل اللي رسمت ليكم، ان هاد الشكل كيعطيني ان هنايا عندي 100%، ياك؟ هاد التناقص هذا غيبقى يتناقص توصل نص. نص هي ان على جوج، اذا خاصني واحد المدة زمنية لازمة لتفتت نصف العينة، هي تي ان دومي، النص ديال العينة. الا بغيتي 75% من العينة انها تكون كلها تفتات، يعني ان على 4 كتعطيني جوج تي ان دومي. دابا كيفاش عزلت هذاك الجواب ديال جوج تي ان دومي؟ كاينه واحد ديمونستراسيون مهم هي خاصة بصحاب سيونس مات، ولكن حتى بيسيت هما خاصهم يعرفوها مزيان. كيفاش غادي ندير لها؟ غادي ننطلق مناش عند لحظة تي كتساوي تي ان دومي، كتكون عندي ان اش كتساوي ان ديال على جوج. دونك ان ديال ان دومي كتساوي ان زيرو على جوج. دابا عند اللحظة تي كتساوي هادي ديال 75%، نسميو تي 75%، يعني ان ديال 75% كتساوي ان زيرو على 4. دونك غادي نعوض ونخرج نديمونطري على هاد تي هادي راه كتساوي جوج المرات من تي ان دومي. غنمشي لقانون التناقص الاشعاعي ديالنا، ياك ولا؟ دونك انا غنعوضو. دونك عندي القانون كيقول لي ان ديال هاديك تي 75 اللي كنقلبو عليها كيساوي لي ان زيرو اكسبونسيال موان لامدا ديال هاديك تي 75%، ياك ولا؟ انا دابا باغي نجبد هاديك تي ديال 75% شحال كتساوي. واخا هذا غنعوضو بان على 4، ان زيرو على 4، وهادي ان اكسبونسيال موان لامدا تي ديال 75%. يلا نختازو من دابا، نحيدو هاد ان مع ان، وتبقى عندي 1 على جوج أس جوج. أنا هادي غادي نرفعها لأس 2 إكسبونسيال موان لامدا ديال تي 75%. بغينا ديك اللحظة ديال هاي 75%. بغيت تسمى تي واحد تسمى تي جوج ماشي مشكل، المهم. دونك دابا هنايا بغينا نتخلصو من ليكسبونسيال، غندخلو الالان. دونك الالان ديال 1 على جوج أس 2 كيساوي الالان ديال ليكسبونسيال موان لامدا تي 75%. دونك غادي تشاط ليا ناقص لامدا تي ديال 75% الان ديال 1 على جوج أس 2. دونك هاد الناقص تدخل على الالان يتقلب لي الالان، يولي عندي سيدي الالان ديال جوج أس 2 كيساوي ليا لامدا تي ديال 75%. حنا كنعرفو القاعدة فريديت الان ديال ا أس ان راه هو ان الان ديال ا، يعني غتولي عندي هنا جوج الان ديال جوج كتساوي ليا لامدا تي ديال 75%. انت باغي تي، اذا لاصقه فيها لامدا ديال الطرف الاخر، وتولي عندك سيدي تي ديال 75% اش كتساوي لك؟ هي جوج الان جوج على لامدا. وحنا شنو كنعرفو في الدرس ديالنا؟ ان الالان جوج على لامدا شنو كتساوي ليا؟ هي تي ان دومي. دونك جوج تي ان دومي مع تي ان دومي راها كتساوي الان جوج على لامدا. هادي قاعدة عندنا في الدرس ديالنا. دونك هذا هو الجواب ديالي ديال هاد السؤال الاخير ديال تي ان دومي. دونك هادشي اللي كاين في البارتي ديال الموجات والنووي.